السلام عليكم، تحياتي لكم وكنتمنى نكون خفيفة وظريفه على قلوبكم. الفيديو ديالي اليوم على الحليقي، على السكيري بقرعه وكاس، على السكيري اللي كيضرب في النساء وفي الاعراض ديالهم. اسمعني يا السكيري، اسمعني مزيان وحل ودنك معايا. اسمعني السكيري، كنتي سكيري عتموت. كو كانت عند يمك الرجله وعندك حس الرجله ما تحطش سيادك وتخدم بيهم، فهمتيني؟ ما تحطش سيادك، طلبوا منك بالله والشرع. شي والدين وصال، يما هاد وصال وبا هاد وصال، قال لك ما تخدمش ببنتهم، ما تهضرش عليها وما تحطش تصويرتها، حيت 5 سنين وانت تاكل بها. 5 سنين الحليقي، 5 سنين وانت تاكل بلالاك وصال. لالاك وصال هي اللي كتعطيك تاكل، فهمتيني؟ يا الكلب، الكلب د النساء، الكلب د النساء، يا الكلب الحليقي اللي خدام في سيدي عدي. خدمتي بنسا جراو على يماك، ودابا خدام بلالاك 5 سنين وانت خدام بوصال 5 سنين. كو كانت في يماك شوية د النفس، شوية د النفس الحليقيه السكيري بقرعه وكاس، ما تحطش التصويره د لالاك وتخدم بها. انت خدام بها من جيه، ومراتك عامل لها كارسونك من جيه، عامل لها الكارسون ديالك فوق راسها خدامه بها من جيه، تضرب من جيه وهي تضرب من جيه. ما عند يماك لا حياة، عندك الطونوبيل وعندك الدار وخدام بلالاك وصال، كايل بيها وشارب بيها، ناعس بيها وفايق بيها انت، ولا السلقوطه د مراتك اللي عامل في عنقك، اللي داير لها الكارسون فوق راسها، فهمتيني يا السكيري؟ كو كانت فيك حسد النفس، فيك النفس د الرجولة، ما تخدمش بلالاك. تدافع على البقبوقه، علاش ما تدافعش على البقبوقه؟ علاش ما تدافعش يا السكيري بوضوح؟ دافع على بقبوقه. علاش كتحط وصال وتخدم بيها؟ علاش تحط وصال وتخدم بيها؟ حيت ما عندكش النفس، ماشي راجل، كلب سكيري خدمتي بيها حياتك كاملة وما بغيتيش تطلق من المراة، فهمتيني يا السكيري؟ سمعتيني يا السكيري؟ تا راجل، تا راجل وتطلعوا وتباتوا الليل وانتم كتعطيو للمراة. حشومه وعيب، حشومه وعيب السكيري، محشومه وعيب يا الحليقي، يا بو حلقة، يا بو نسواني، يا اللي كتزهى الليل كامل وانت تزهى على النساء د الرجال، فهمتيني يا الحليقي؟ وعامل فيها فهمتي بحال شي قرد. مشي تدافع على البقبوقه، دافع على البقبوقه، ماشي عاملها طريق، عامل البقبوقه عي طريق يا السكيري. كو كانت عندك الرجولة وكتقول انت راجل، دافع على البقبوقه وبعد من وصال، وما تحطش تصاورها، ما تحطش تصاور والديها، وما تحطش تصاور عائلتها وتخدم بيها، فهمتيني يا السكيري؟ بالحق الرجولة ما عندكش، ما عمرك كنتي راجل، حياتك كامل وانت كلب تحت الرجال د النساء. شوف على ال live ديالك كامل نسواني كتبات تزها عليهم وتقرقب عليهم الكيسان، حيت ما عندكش الكماره تبين وجهك، فهمتيني؟ وكتطلع واحد الكلب واحد اخر يجلس يهضر في النساء د الرجال، قال لك انا جلدي وانا بيدي ما كنبانش، انا بيدي ما كنبانش يا الكلاب، يا ولاد الحرام، يا اللي ما عند يماكم لا تصيله ولا اصل، فهمتيني؟ نتوما رجال وكتحسبوا في راسكم رجال، فهمتوني؟ انت ماشي راجل السكيري. كو كنتي راجل السكيري، اسمعني مزيان، كو كنتي راجل حط التصويره ديالك، ما تخدمش بلالاك، مشي تدافع على البقبوقه، خرج ليها نيشان، خرج ليها نيشان، انت ما شادشي العصا في الوسط، خرج ليها نيشان الكلب. علاش ما تدافعش على ياك؟ انت خصك تدافع على راضية ومحمد، وتدافع على راضية ومحمد، وبعد من علي ووصال. ياك علي ووصال ما صالحينش، ما عندهمش محتوى، علاش كتباتوا خدامين بيهم؟ علاش كتحطوا تصاورهم وتباتوا خدامين بيهم؟ تخدم بوصال، واكل بوصال، مراتك واكله بوصال، خدامه بوصال، فهمتيني؟ بجوج بيكم الكلاب خدامين بيها. حيدوا تصاور عائلتهم، حيدوا التصاور ديالهم، خدموا براسكم. مشي تدافع على راضية ومحمد وبعد من المراة. علاش عايش بالمراة؟ تضرب فيها وتاكل فيها وعايش بيها، فهمتيني يا السكيري؟ السكيري يا ابو قرعه وكاس، الشماته د الرجال، ما عمر يماك كنتي راجل، ديما مخبع تحت الرجال، الرجلين د النساء، ديما تحت الرجلين ديال النساء، فهمتيني يا الكلب؟ وتحياتي لبوتينه د القصر الكبير، تحياتي ليها، فهمتيني؟ هذيك هي اللي عرفت تهضر وحقانيه وجابت العصا للوسط. فهمتيني؟ تحياتي ليها ونعطيو حتى التحية بعدا. كاينه تحياتي، انا قلت لك تحياتي لبثينه هي الوحيده. اما انت الكلب ديال الكلاب، يا ولد الحرام، يا القرد، يا القرد، يا الكلب، عمر يماك ما كنتي راجل. فهمتيني؟ حيت نتايا شابر مع شابر شي العصا في الوسط، نتايا داير كيما قاتلك الاو او منيش بحالك بحال النمس، بحال الكلب، بحال الكلب منيش بحالك بحال الكلب. كتشوف فين غادي، اش من اتجاه غادي تشوف كثر الخدمه. فهمتيني؟ محيد لو كانت فيك الرجولة، انا كنقولها لك هكا، كون كنتي راجل يماك ياك وصال ما بقى عندها محتوى. اش كتباتو دايرين عليها اللايفات؟ اش كتباتو تهضروا عليها؟ اش كتباتو تاكلوا بها الخبز؟ مشي هضر على البقبوقه ديالك، مشي هضر على البقبوقه وحمو اللي عاطينك محتوى، وبعد من المراة وحط تصاور ديال البقبوقه وحمو، وبعد من وصال وعالي. علاش خدام بيهم؟ علاش عاملهم خدمة؟ علاش عاملهم خدمة؟ خصنا نعرفوا علاش. شني هذاك اللي باغي نتايا، شني خصك منهم؟ فهمتيني يا الكلب؟ لا انت ولا ديك الكلب ديال جوجو. جوجو كلب عشتي وكلب عتموت، ما كنخافش منك وما عمري نخاف منك. الا ما كنتيش انت كيعرفوك حتى انا ما كيعرفونيش، بحالي بحالك. انت كلب وعنشطب يماك تشطب، ما كيهمنيش الكلام ديالك يا الحمق، يا الحمق د النساء. كتباتو تزهاو على النساء د الرجال. فهمتوني؟ فهمتيني يا الكلب؟ انت كتقول عندك طماطم ومحترمها وما تحترمش نسات سيادك يا الكلب يا ولد الحرام. هذا فيديو انا كنعطيه لك من اليوم يا ولد الكلبة. فهمتيني يا جوجو الكلب؟ من يوم à partir من اليوم غادي نبقى نعاير لك في ديك طماطم وفي الاخوات ديالك حتى هما عنبهدلهم تبهديله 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 يا الكلب. فهمتيني؟ حيت ما كتحترمش النساء د الرجال، نتوما كلاب وكتاكلوا بويصال، كتعيشوا بويصال وبويصال كايلين. حيت مين نتا يا الكلب ديال جوجو يا الكلب ديال الحلايقي عملوا التصاور ديال الراضيه ومحمد وخدموا بيهم. فهمتوني؟ ماشي كتاكلوا بويصال وعالي، كتسنى يا الكلب جوجو غيخرج علي يطلب منك نتا يا السماحة. شكون نتا تكون؟ ورينا وجهك ونطلبوا منك السماحة، حيت نتا كلب عايش مور الحلايقي وكتزهاو على نسا د الرجال. فهمتيني يا الكلب جوجو؟ الكلب جوجو اسمعني، انت ولا شيء، لا انت ولا الحلايقي ولا انت ولا السكيري، تبقى هذاك السكيري وانت كلب ديالو. معمره يمك ما غادي يطلع يطلب منك السماحة، حيك ولا شيء. لكن عيد ال like ديالك الكلب شي خشية فين غيتسعلك بلا ما نخسر معاك الهضرة. فهمتيني يا الكلب جوجو يا الحلايقي يا بو قرعه وكاس؟ وانا كنقولها لك دابا جوجو الحمق، تبقى تجبد سيادك غنبقى نعطي ليماك والطوماطيم ديالك والبطاطا ديالك والكرومبو كيلي فلور ديالك والعائلة والجدر والطاسيله ديالك. فهمتيني يا الكلب جوجو؟ حيت الا كنتي انت كتعرف تهضر وتعاير في عباد الله حتى حنا عندنا فمنا حتى لهنا وحنا كنحترموك. تجبد شي مرا على فمك يا الكلب يا ود الكلبة، فهمتيني يا الحمق جوجو، غادي نجبد ليماك الطوماطي والبطاطا وكيلي فلور واللوبيا وكاملين، وغادي نوري ليماك فين كاينه الرجولة يا ود الحمق. فهمتيني؟ سمعتيني يا السكيري؟ وانا كنقول لك حيد تصاور دلالاك، ما تبقاش تاكل بها 5 سنين وانت تاكل بها لاصق بحالك بحال العلقة. صافي مشي مع البقبوقه وحمو، علق التصاور ديالهم، هما ما عندهمش محتوى، علاش لاصقين فيهم؟ علاش لاصقين فيهم يا الكلاب؟ فهمتوني يا الكلاب يا ولاد الحرام؟ حنا ما كنخافوش، حتى حنا ما كنخافوش. نتوما شكون نتوما اللي تقولوا اللي كيدافع اللي ما كيدافعش؟ دابا نتوما الرجال كتدافعوا على شي وحدين، سيروا تدافعوا على النساء ديالكم. وانت يا الكلب دافع على مراتك اللي داير لها كرتونك فوق راسها ومخرجه للتواصل الاجتماعي. هذا ما نقول لك. تحياتي لكم وكنتمنى نكون خفيفة وظريفه على قلوبكم.